لا لا لا، ما في امان، ما في امان في رفح اطلاقا اطلاقا. رفح ما فيها امان. كل يوم القصف شغال، كل يوم الضرب شغال. بس انه هيك دعايه واعلام للغرب انه في امان في رفح. هي رفح ما فيها امان بالمره. بالنسبة للمفاوضات احنا وصلنا لمرحلة احباط، ما متأملين في اشي، متأملين في وجه الله الكريم، وربنا هو اللي يكرمنا ويرفعنا من هالمحنة اللي احنا فيها. ورفح حكى رفح انه امن، ولكن هذا كذب، هذا كذب وافتراء وهراء على الناس. هذا عشان المجتمع الدولي بيقول وين الامان؟ هذا الامان، هاي تفضل الامان، هذا هو الامان. شايف؟ هذا الامان يا رفح، هاي رفح الامن، هاي رفح. كل يوم بكسر فيها وبخبط فيها وبسوي فيها وبدنا نخش رفح. يا عم خش رفح وخلصنا من هالقصه هذه، خلص رفح وخلصها بيدها بالمره. من قائد حرب اباده، هو صاحب حرب اباده وخلاص. هذا نتنياهو واسرائيل وامريكا فوق كل الاعتبارات وفوق القانون الدولي. هاي اعلنوا وقف اطلاق النار في المجلس الامن ولا حياه لمن تنادي. هذول فوق القانون، هذول بدهم قوه، هذول بدهم ضغط، هذول بدهم حصار مضبوط عشان يتعلموا، عشان ينفع العباده هذه. هذه عباده، هذه اقسم بالله عباده.